الكاتب العام لجمعية المحامين الشباب بمكناس. اسمحوا لي في البداية في أمرين، أولهما أن أهنئ باسمي شخصيا وباسم زملائي في مجلس الهيئة ونيابة عن جميع المحامين السيد الكاتب العام والسادة أعضاء مكتب الجمعية، السيدات والسادة أعضاء مكتب الجمعية، على الثقة التي حظوا بها من طرف زملائهم في الانتخابات الأخيرة، والتي يعتبر اليوم هذا النشاط أول محطة في عمل المكتب الجديد. فباسمكم جميعا أجدد لهم التهنئة وأتمنى لهم التوفيق، وأؤكد لهم بأن الهيئة كما كانت دائما تمد يدها لكل عمل جاد تبرمجه وتسطره جمعية المحامين الشباب، سواء كان ثقافيا أو مهنيا أو ترفيهيا أو في أي مجال من المجالات التي يمكن أن تنشط فيها جمعية المحامين الشباب. وأيضا اسمحوا لي بنقطة أخرى باسمكم جميعا وباسم هيئة المحامين بمكناس أن أرحب بالإخوة الذين قبلوا دعوة الجمعية للمشاركة في تأطير هذه الندوة، وهم على التوالي. أبدأ بعد إذنكم بالدكتور مرتجي، وكذلك بزملائي وأساتذتي الأستاذ عبد العزيز العاتقي الذي لست في حاجة لتقديمه إليكم، فهو قبل وبعد كل شيء زميل لنا، سجل بهيئتكم قبل أن يلتحق بفاس، فكان زميلا لكم بهذه الهيئة سنة 91 أو 92 بما أعتقد. وأن أرحب أيضا بزميلي الذي سجل في نفس اليوم بهيئتكم مع الزميل العاتق، ولا زال مسجل معنا الدكتور الشرقاني، وأن أشكرهما على حضورهما وقبول تأطيرهما لهذه الندوة، وأن أؤكد لكم حتى قبل أخذ إذني منهما بأنهما على استعداد تام ومطلق لتأطير كل نشاط يمكن أن يقوم به فيه فائدة للمحامين وفي تكوين زملائهم المحامين في المادة، خاصة في المادة الاجتماعية أي الشغل، وحتى طبعا باقي المواد المرتبطة بالقانون سواء تعلق الأمر بالمسطرة المدنية أو تعلق بالقانون التجاري. وأنا أعلم أننا لنا كفاءات وقامات من هذه العينة التي يتعين عليكم أن تستفزوها وأن تحرصوا على حضورها معكم من حين لآخر، لأنه لن يكون إلا مفيدا. أيضا اسمحوا لي باسمكم جميعا أن أرحب بزميل لنا أيضا، أدعوكم إلى الاستفادة من خبرته ومن تجربة الدكتور الحسني القيدوم والعميد السابق لكلية الحقوق بمكناس، الذين اعتزوا أيضا بانتمائه لهيئتنا وبحضوره المتواصل كلما كانت الهيئة في حاجة إلى ذلك. لا أريد أن تفوتني هذه الفرصة، واسمحوا لي أعطيني 2 دقائق ما نطولش عليكم على البرنامج ديال الندوة لأتحدث لكم في موضوع تتيحه فرصة اللقاء. هو أولا بعد الترحاب بباقي الإخوان من خارج الجسم المهني الحاضرين معنا، مفتشي الشغل على وجه الخصوص، وكذلك كتابة الضبط، وكذلك المرشحين للتمرين الذين لم يصبحوا بعد محامين متمرنين وحاضرين معنا، أن أرحب بهم جميعا وأن أشكر لهم الحضور. وأريد أن تكون مناسبة لأتحدث إليكم في موضوع هام نحن مقبلون عليه في الهيئة، وهو الأيام المفتوحة التي أعددنا لها عدة نتمنى مساهمتكم ومشاركتكم الفعالة والموجودة والمتواصلة خلال الأيام، خلال الأسبوع المقبل كاملا. البرنامج أعتقد بأن أغلبكم اطلع عليه، ولكن لابد أن نشير فيه إلى محطات أساسية أدعوكم إلى المساهمة فيها والحضور. فهذه الأيام تروم أولا تروم إحياء وترسيخ
التقاليد والأعراف التي يتعين أن تسود داخل الأسرة القضائية. لا نتحدث عن أعراف وتقاليد مهنة المحاماة وحدها، بل عن الأسرة القضائية أي القضاء وكتابة الضبط وما ارتبط بهم جميعا. الانطلاقة ديال هذه الأيام ستكون إن شاء الله يوم الاثنين المقبل على الساعة 10. سنعطي الانطلاقة الرسمية لهذه الأيام تحسيسية على وجه الخصوص في المادة التحسيسية يوم الاثنين المقبل على الساعة 10 ببهو المحكمة الابتدائية بمكناس، بحضور المسؤولين القضائيين وبحضور الهيئة وكتابة الضبط ومسؤولي كتابة الضبط. المحطة الأولى. المحطة الثانية التي أدعوكم للمشاركة فيها هي الندوة التي ستنعقد يوم الثلاثاء 23 فبراير على الساعة 3 بمقر أو بقصر المؤتمرات في قاعة البلدية ديال الحمرية، والتي سيكون موضوع النقاش فيها هو قراءة في قانون التنظيمي للسلطة القضائية، هذه السلطة الجديدة التي أتى بها دستور 2011 والتي صدق البرلمان على القانون التنظيمي لها ومحال اليوم على المحكمة الدستورية لتقول كلمتها بشأنه. ففيه قراءة من زوايا مختلفة وآراء مختلفة. أتمنى أن يكون الحضور مكتفا وأن تكون المساهمة فعالة في هذه الندوة. المحطة الثالثة التي أدعوكم الحضور إليها وهي الندوة المبرمجة يوم الأربعاء على الساعة 3 بهذه القاعة والتي موضوعها التقاليد وأعراف الأسرة القضائية بمساهمة محامين وقضاة وكتابة الضبط. المحطة الرابعة وهي الجمع العام. سترون بأن البرنامج مكتف. الجمع العام للهيئة اللي هو مبرمج يوم الخميس 24 جوج 2016 على الساعة 4 بهذه القاعة، والذي طبعا سيكون مقصورا على زميلاتي وزملاء المحامين. المحطة الخامسة وهي المتعلقة بتكريم ثلة من أساتذتنا وزملائنا والدكاترة ديالنا والاحتفاء بالزميلات والزملاء وفق برنامج معد سلفا يوم الجمعة على الساعة 3 بقصر المؤتمرات بالبلدية ديال الحمرية. المحطة الأخيرة حفل عشاء إن شاء الله على شرف جميع يوم الجمعة، سنعلن لكم عن مكانه إن شاء الله خلال الأسبوع. إذن كنت حريص على أن أعرض أمامكم هذا البرنامج وأدعوكم إلى المشاركة فيه بشكل مكتف وفعال، ليس الحضور فقط، أيضا التفاعل مع هذه الأيام حتى نجعل منها أياما أولى تأتيها إن شاء الله أو تأتي بعدها إن شاء الله أيام ثانية وثالثة ورابعة وخامسة كل سنة. نريد أن يصبح هذا تقليدا لهيئتنا نتفاعل فيما بيننا ومع محيطنا وأسرتنا. النقطة الثالثة التي أريد أن أشير إليها قبل أن أرجع الكلمة إلى صاحبها هو أننا عندنا واحد المستجد في العمل المهني ديالنا، هو المرسوم المتعلق بالمساعدة القضائية. هذا المرسوم اللي بدا به العمل، احنا متأخرين شوية، وقر بأننا متأخرين لأن الأمر يتعلق بتدبيره بشكل جيد. بدأ العمل به ابتداء من فاتح يناير، لكن النظام الخاص بهذه المساعدة القضائية نتداوله داخل المجلس حتى يكون واحد النوع من القانون يسري على الجميع بقواعد مضبوطة ومحددة ومرنة وسهلة للتعاطي معها. ولذلك أدعوكم منذ الآن أنني عند الخروج من هذه القاعة سيكون إعلانا معلقا باللوحة ديال الإعلانات مفاده أن كل راغب على التسجيل في لائحة أي الراغب في ممارسة المساعدة القضائية والاستفادة من المساعدة القضائية خلال السنة المقبلة، أي بداية مارس 2016 إلى بداية مارس 2017 إن شاء الله، أن يسجل اسمه لدى كتابة الهيئة بشكل ترتيبي وبأولويات حتى نضع لائحة، لأن هناك واحد العدد من الزملاء الذين رغم ما جاء به المرسوم لا يريدون أن يستفيدوا من هذه الخدمة وليسوا في حاجة إليها أو لا يريدون أن يقوموا بهذه المهمة، ولكن هناك زملاء آخرين لهم هذه الرغبة. هذه الرغبات نريد أن تعلن من طرف أصحابها وأن تكون مدونة في لائحة مضبوطة حتى لنا التعاطي مع هذا الموضوع بالشكل الجيد اللازم. إذن أدعوكم على كل راغب سواء من المحامين الرسميين والمتمرنين، فلكم الحق في المساعدة القضائية كل في دائرة اختصاصه.
صحيح ان المتمرد ما يمكن له شيء يستخدم المساعده القضائيه في الجنايات، ولكن لا يمكن له يستخدم المساعده القضائيه في الماده ديال اللي حنا فيها الماده الاجتماعيه او في ما يسمح به القانون او بعد السنه الاولى له كذلك مرحله الاستئناف وما الى ذلك. هذا موضوع ندبره وفقا للقانون وفقا للنظام الداخلي ووفقا للنظام القانون الاساسي القانون 0828 الذي ينظم مهنه المحاماه. اذا أدعوكم إلى التسجيل في هذه اللائحة ابتداء من يوم الاثنين صباحا لدى كتابة الهيئة حتى يتأتى لنا وضع النظام بالشكل الذي يؤدي الخدمة اللازمة للزميلات والزملاء المحترمين. أخيرا أشكركم جميعا على منح هذه الفرصة لعرض هذا للترحاب ولعرض البرنامج ولعرض كذلك ما أشرت إليه بشأن المساعدة القضائية، وأتمنى لإشغال هذه الندوة كامل التوفيق والنجاح، وأتمنى عليكم المساهمة جميعا دائما كما قلت بالمشاركة وبالاستفسار، وأكيد بأن العروض أريدها أن تكون مستفزة لكم حتى يتأتى الأخذ والعطاء بينكم وبين زملاء لكم. اعتبروهم زملاء لكم، اعتبروا أنكم تتحدثون إلي من خلالهم، راه ما كاين شيء مجالات طبعا بما عهدناه في مهنة المحاماة من الأسلوب الراقي والأسلوب المحترم والأفكار النيرة والجيدة والمفيدة والتي لن تكون إلا كذلك. شكرا لكم جميعا مرة أخرى. شكرا سيدنا.